المراسلات تفتر من مكتب لمكتب أيام، ونص الدوام يروح مشاوير. والأسوأ، المراسلات المهمة تظل معلقة في جيميل أو اكستشينج، وبياناتك على سيرفرات برا البلد. هاي مو سيادة. اليوم نوضح بثواني شلون ربطنا الأعصاب الرقمية لشركة دجلة للتجارة بنظام التراسل الداخلي من دار النظم. إني فهد بديوان السيادة الرقمية من دار النظم. شنو صار بعد تراسل؟ مسار داخلي مباشر، الكتب والمعاملات تمشي بثواني بين الأقسام بدون بريد خارجي. سيادة البيانات، كل الرسائل والملفات مخزونة بسيرفر داخلي وطني، مو بسيرفرات أجنبية. تشفير متعدد الطبقات، كل رسالة مشفرة end to end مع صلاحيات تفصيلية لكل مستخدم. أرشفة تلقائية، أي معاملة أو رسالة تنخزن تلقائيا وتترتب حسب الموضوع أو القسم. بحث ذكي، تكتب كلمة واحدة يطلع لك أي كتاب أو معاملة خلال ثواني حتى داخل الملفات. إثبات وموثوقية، كل رسالة مؤرشفة ويظهر سجل إلي رسال والاستلام وإلي فتح رسالته. ماكو ضياع. سرعة فورية، النقل أسرع 100 x من الطرق التقليدية، يختصر أيام إلى ثواني. تعاون مباشر، أقسام متعددة يشتغلون على نفس المعاملة برسالة جماعية بدون إيميل متكرر. إشعارات لحظية، وصول إشعار فوري للموظف بمجرد استلام أو توجيه معاملة جديدة. تقارير ومؤشرات، النظام يولد تقارير تبين حجم المراسلات، سرعة الإنجاز، والمعاملات العالقة. الشركة صارت تتواصل من داخلها مثل المخ اللي يوجه أوامر للأعصاب بسرعة وأمان وسيادة كاملة. بالديوان الجاي نخلي الشركة تسمع صوت عملائها وتتعامل ويا طلباتهم مثل الساعة. الله معاكم.